لان ما صار. بس عشان يقول جدو، جدو، وين جدي؟ اقول لك منو جدو؟ اقول لك ما ادري منو جدو. انا مو جاي اصيح جدو، ليش ما تجاوبني؟ بس جدو، انت صحت جدو، انا مو جدو، انت جدو، انت جدو. كلامك والله العظيم صحيح، انت بالفعل مو جدو، انت روح وانت فاطمة، واحلى الاسماء القلب جدو، واموت عليك يا راني. شكرا جدو. جدو حبيبي، يعني شنو كلمة روح؟ روح يعني الحياة جدو، يعني انت كل شيء جديد، انت حياة الانسان، حياة الولد، حياة الشجر، انت تخبرين، انت حياة جدو، انا اموت عليك. شكرا جدو. شنو معنى اسم فاطمة؟ انا اقول لك شنو معنى اسم فاطمة. انت لو تعرفين ايش قد تعبنا انا وبابا حتى نسميك باسم فاطمة. فاطمة هي بنت النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومعناها انه انت بعيدة عن الشر، يعني ما تجيسك اي شر. وبالنهاية فاطمة روح، عيون وقلب وروح جدو. زين حبيباتي، اموت عليك الان. تعال يمي، تعال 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 حبيبتي، حبيبي، حبيبي جدو، اموت عليك.